فيسبوك Ads غادي ب 5 دولار. الطريقة باش كنخدموا في ال community الداخل ديال 5 دولار، 6 دولار، ما عمرني ما سمعت بها، يعني ما عمرني ما سمعت بها وما عمرني ما في ال dropshipping بالضبط. ال dropshipping كيبغي capital شوية يكون طالع. اصلا اللي غادي تسولو على ال dropshipping غادي يقول لك بلي غيخصك واحد الثمن طالع ديال ال ads، غادي يخصك يعني غيخصك budget ديال ال business كامل يكون طالع يعني. ولكن ال community ديال راس الخيط كتشرح لك بشي حاجة اخرى، يعني تقدر بواحد ال budget صغير ديال ال ads تقدر تجيب résultat زوين في راس الخيط. راس الخيط ماشي غير يعني كيفاش غنوصف لك، يعني غتغير لك ال mindset ديالك بعدا، غتبدلو لك يعني بعيدا كل البعد على ال business، هي انك غادي تتعلم وغادي دير. كاين واحد الكم هائل ديال المعلومات داخل ال community ديال راس الخيط، يعني ماشي كاي community، ماشي كاي course غادي تشريه هنايا في المغرب، ماشي يعني هذه شي حاجة اللي زوينة بزاف صراحه. كتدخل، بغيتي تتعلم ال digital، بغيتي تتعلم ال COD، بغيتي اي حاجة غادي تتعلمها فيها. en plus غادي تدي معاك واحد ال mind اللي هي زوينه، يعني غادي تدي معاك واحد العقلية ديال المستثمر، يعني غتخرج كامل مكمول. فقط غير غادي تصنت les mentors وت appliquer داكشي وتكون discipliné، يعني صافي هادشي اللي كاين. وراس الخيط صراحة راه الا جيت نوصف راه بزاف ديال الكلام.